في يوم الطالب الذي أحيته مصلحة طلاب القوات اللبنانية في معراب، كانت التحية من رئيس الحزب الدكتور سمير جعجع إلى كل طالب حرية وسيادة واستقلال. متوقفا أمام ذكر انسحاب الجيش السوري من لبنان، ذكر جعجع بالنضال الطويل الذي أنهى الاحتلال العسكري السوري الطاغي ودعا إلى استخلاص العبر. غازي كنعان مات، لحقوا جامع وهلأ رستم غزالي، كلهم راحوا بقية القوات وبقي لبنان. ولكل من يعرض نفسه كحامل للبنانيين في وجه داعش رسالة. بالفترة الأخيرة سمعنا البعض عم بيطمنونا وعم بيقولوا لنا ما يهمكن وما تخافوا، نحن بنحميكم من داعش والنصرة. أولا يا حبيبي شوفتنا شوفة خايف، مين قال لك خايفين؟ ثانيا أنت يا صاحبي مين طلب حمايتك؟ كل اللي طلبناه منك انك تكف شرك عنا. كل هالجيش اللي قدامك بدباباته ومدفعيته وطياراته وعسكره وبطولاته، كل هالجيش منك شايفه؟ واذا انت افترضت انه هالجيش يمكن بوقت من الاوقات ما راح يعود يقدر، وانك انت ساعتها راح تقدر، بتكون مغلط كتير. اذا لا سمح الله 1000 مرة و2000 مرة وصلنا لهالوقت، مش انت اللي بتقدر، نحن اللي بنقدر. تصوروا لبنان للحظة الآن من دون 14 أذار، ماذا كان ليبقى منه؟ سأل جعجع مضيفا: كان بقي الصمود والتصدي والممانعة والديماغوجية والتدخل بسوريا والعراق. بدي أدعي كل اللبنانية يأيدوا 14 أذار، لأنه هيدا المشروع الوحيد اللي بيطلعنا من الجورة اللي نحن فيها، بيوصلنا على دولة قوية، دولة حق وقانون، دولة بتحافظ على سيادة لبنان واستقلاله، دولة بتحافظ على حياده، دولة بتشتغل تتأمن مصالح اللبنانية، مش بتضحي فيهم على مذبح قضايا أخرى ما إلها علاقة لا بلبنان ولا باللبنانية. جعجع أطلق صرخة تحذيرية من مخاطر المخدرات، داعيا الشباب إلى مقاومتها. مثل ما رفضتوا أي تبعية لأي محتل، رفضوا أي تبعية لأي نوع من أنواع المخدرات. وأعلن جعجع أن مصلحة طلاب القوات ستطلق في مطلع العام الدراسي المقبل حملة كاملة في المدارس والجامعات ضد تعاطي المخدرات.